بسم الله الرحمن الرحيم. स्टार्ट करें एक से शुरू से पढ़ें। وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتح या यहया पढ़िए ना। व इन्न मिनहुम लफरीक़न, किस तरह पढ़ेंगे? فتحسبوا यहाँ से व इन्न मिनहुम, فتحسبوه यहाँ से पढ़ें व इन्न मिनहुम। وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم अलसीना, कल بالكتاب भी ये गलत पढ़ा था अलसीना। ألسنتهم بالكتاب लताह لتحسبوه नहीं है, लाम के من नीचे الكتاب लाम के, हेलो, लाम के नीचे जेर है। بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله كذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عباد لي इबादन ली। عباد لي من دون الله ولكن كونوا ربانين بما كنتم تعلمون वअल्लिमून بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون لا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمر أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنسمنه قال أأقررتم وأخذتم على पढ़ें। لتؤمنن به ولتنصرنه ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم وأنا معكم شاهد فمن بأ وأنا معكم من الشاهدين।
وأنا معكم من الشاهدين ومن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون هم الف أف- هم الف هم أفغير الف هم الفاسقون. هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا الرسول وشهدوا أن الرسول وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين أولئك يا سفرين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله أن والملائكة عليهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. لا خالدين خالدين لا فيها فيها لا لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلى الذين إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لا تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الس- هم هم الضالون
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ذهبا ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن وماتوا وهم كفار فلن يقبل من ف- أحدهم فلن يقبل فلن فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهب ذهبا ذهب بيو नहीं ذهبا باوا زبر باو ذهب ولا بيفتدى ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم أليم وما لهم أليم وما لهم من ناصرين لا تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. لن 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 تنالوا البر حتى حتى تنفقوا مما ما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم فإن الله وإن الله وإن الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه قبل من قبل أن تنزل التوراة. كل الطعام كل الطعام كان حلا ها حل كان حلا كان حلا لبني لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة बोलता हाथ से कन्वर्ट हो जाएगी. قل قل فأتوا فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا
وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. पढ़ें। قل صدق الله. إن أول إن أول بيت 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 وديع وضع وديع وديع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. للعالمين للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا पढ़ें। فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا آمنا. ولله ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ولله على الناس حج بيت من استطاع إليه سبيلا. सबीला दो जबर देगा एक जबर سبيلا. आगे سبيلا. आगे चलिए वमन कफर वमन कफर ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. पढ़ें। يا أهل الذين آمنوا يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. सर हेलो. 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 एक मिनट चले अब मैं पढ़ता हूँ ठीक है।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله. فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. जी सुनाए आज क्या सुना रहे जी। सुनाए सूरत अल-आदियात والآديات ضبها فالموريات قدها فالمغيرات صبها فأثرن به نكأ فبسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه ليؤمن الخير لشديد أفلا يعلم إذا بؤسر ما في القبور وحصل ما في الصدور إنه على हाँ وحصل ما في الصدور إن ربهم إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله ألم تر الرحمن वो पढ़े الرحيم آم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول सर हेलो जी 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 समझ सर वो आज मेरे वो फ्रेंड्स भी आने हैं तो अच्छा अच्छा हम ये जो सारे सूरत है ये जल्दी से कर लेंगे अच्छा अच्छा वो सुना है अल-कारिया القارئة القارئة
وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث فتكون الجبال كالإثم المنفوش فأما من خفت موازينه فأمه هاوية نار هامية وما أدراك ما هي نار هامية. जी सर। हेलो। जी जी, अल्लाह तकासुर सुना है। نهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Sir, जी जी। I think it's enough. It's enough. Okay, you can go. Do you wanna go? Yes, I want to see my friends. Who's your friends? You don't know the names of friends. They're Why? outside playing, and they're outside playing. But you are not knowing still your friend's name. How they are your friend now? They are Because they knowing, play with me. but they are knowing your name, Muhammad. They are saying or not? जी यस। वो आपको कहते हैं ना मोहम्मद, लेकिन आपको उनका नाम नहीं पता, क्यों? नाम मुश्किल है। जी नाम उनकी पता बस कभी इंग्लिश नाम है। कभी कभी भूल जाती हूँ मैं। इंग्लिश नाम है ना, इसलिए हम्म, है। जी इंग्लिश नाम है सर। आई थिंक ओके माय फ्रेंड, यू कैन गो। अस्सलाम वालेकुम, बाय बाय, टेक केयर, सी यू टुमारो। बाय। बाय बाय।